مساء الخير البنات. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم لاغوز دو جويي. جيتكم اليوم بوصفة رائعة وألا هي خبز البرجر. عندنا لا فارين 360 غرام دو فارين، عندي لا ليفور بولونجير دو كوير à café donc équivalent 7 grammes، عندي لو سel 2 cuillères à café la même chose équivalent à 7-8 grammes، عندي هنايا لو سكر عندي 30 غرام à peu près، نقولوا واحد 3 مغارف تاع العشاء. وكم البان او برجر يجي بلوس سكري كو سالي. عندي ان نوف، عندي الحليب 210 مليلتر، كاس نقص منه غير شويه راكم تشوفوا في لو فار. وعندي هنايا اون نوا دو بور ابوبري 30 غرام، ماشي اون نوا مي 30 غرام دو بور، واحد المغرفه تاع العشاء. فوالا نبداو على بركه الله. نحكمو هنايا لا فارين تاعي، هايليك نوزنها قدامكم. نهويها فوالا. نرد هذا درتو شويه بزياده فوالا. دوك ندير حفره في الوسط. دوك نبداو ندير لو سكر لو بلوتو لو سel 2 cuillères à café، ندير لو سكر قلنا équivalent à 3 cuillères à soupe، ندير لا ليفور à pain la levure boulangère 2 cuillères à café la même chose، un œuf، لو بان هذا يجي تري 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 ليجي والله صدقوني غير يجي رائع ويجي تري بون، يعني تقولي تاع السوق ماشي. فوالا جو ميلونج، نخلط كلش هاوليك. نزيدو لو فير دو لي تياد، ماشي بارد، ديرو تياد. قلنا كاس نحملو شويه ابوبخي 210 ولا الكاس يكون يرفد 220 مليلتر، نتو ديرو 210 وطميها. هايلك طميها تجي تتلاصق لاباتا، لاباط تجي هايلك تجي تتلاصق. وهاد كي تخليها طريه هكذاك تخليها تتلاصق هكذا، هادي اللي حتخليها لك تطلع وتجيك خفيف، يجيك لو بان خفيف. خبطي فوالا، خبطي هكذايا، خبطيها بيان. هايلك لصقت لي كاع في يدي. فوالا نسيي دوك انا نخدم سور لو تابي، بالك نحط لاباط تاعي فوالا باش ندخلها لو بور. فوالا راك تشوفوها يتلصق. هاملك لي 30 غرام دو بور ندخلهم لها. فوالا يعني ميم التابي ما راهوش براتيك، هاو يزلق. فوالا هايلك.
هاي بدات تنطم، هاي بدات نخدم لاباط. فوالا باسكو من بعد تشد روحها، تشوفيها هكذا ومن بعد تشد روحها ابخي كي تخليها تغوبوزي وكاع تزيد تطم روحها. فوالا لو تابي هذا ما عاونيش في الخدمه تاعي باسكو سي ان انسيان موديل ماشي كيما لي راهم دوكا. معليش فوالا هايليك اون تو كاي بدات تنطم ماشي كيما كانت. فوالا هايليك هايليك مع اللي تزيد تخمر تزيد تشد روحها. فوالا هاوليك هاي شدت روحها. دوكا نجيب تروك باش نديرها تطلع pour faire monter la pâte. Bien sûr, je prends un pinceau, ندير زيت نمسح لو تروك تاعي وندير لا بات نحطها تخمر. on va la faire monter à peu près presque une heure, peut-être même pas, ça dépend الاخر تاع الدار ولا كانت الدار سخونه ولا كنا في الصيف ولا ميم با تطلع تمتم يعني. هايليك نجيب مون بابي فين اي جو كوفر ونحطها تخمر. هايليك نحطيها تخمر ونوريكم بعد قليل. فوالا راني وليت بعد ما طلعت لاباط هايليك اللي بيان، شوفوا طلعت اللي بيان معمره بلي بول داخل. هايله نمسح يدي بان بو دويل ونعاود نديغازيها، نحي لها كاع الخمور تاعها. Et je coupe, voilà. Je coupe à peu près des boules de 80. À peu près 80 grammes. Ramener 80 grammes. Comme le plateau تاعي نحاولك انا هادو الاولانيين درتهم لي ميني باسكو جي في دي ميني همبرغر اي جي في دي برغر نورمال. فوالا هادوما الاولانيين انا درتهم 55. هايليك نخدم لي بول تاوعي باش يجو فيهم لي غاز لداخل، يجي فيهم يدخل لهم الهواء بيان. هاوليك نفورمي لا بول تاعي ونحطهم يعاودوا يخمروا. نزيد نخليهم يعاودوا يخمروا هكذا اون بول. ابخي نعاود نحبطهم بيان، نديرهم خبيزات نحبطهم بيان هاملي كيما راكم تشوفوا دوكا، ندهنهم بالحليب ونديرهم هذاك الجلجلان. فوالا هنا عندي دوك لا فيونداشي تاعي، على بالكم لا فيونداشي كومون لا بريباري. انا درت لها شويه بصل، درت لها المعدنوس، انا ولادي يحبوها بالبصل والمعدنوس، سا ديبون، كاين يحبها بالثوم، كاين شوف الخبيزات تاع لا فيونداشي كل واحد سي ان شوا، كل واحد كيفاش يدير لهم. انا درت لها شويه بصل شويه معدنوس، درت لها شويه واسمها لا موتارد، ان بو موتارد، لو سيل، فلفل الكحل. فوالا واني نشكل في الخبيزه تاوعي. فوالا انا عندي هاد لومبورط بياس، عندي توجور ندير بابي فين هايليك باش تشوفوا انا الخبيزه تاعي كدا نقليهم. ندير لومبورط بياس، عندي هاد لو فيغ باش نديرهم بيان بلات يجوا على يجيو ليس من الفوق. هامليك ويجوا على حبه واحده. فوالا هامليك الخبيزه تاعي هادو تاع الميني همبرغر.
واني حاطه لاسيت تاعي باش اونتر طون نوزن باش يجو كاع على كيلو واحد، ميزان واحد ولا فورم تجي وحده. هايليك نزيد ندير البابي فيلم تاعي، فوالا نوزن الخبيزه تاعي. هاوليك فوالا c'est une méthode très facile et puis يجو كاع على حبه واحده. فوالا الانسان لازم يتعلم يسلك راسو. هايليك نزيدو وحيده. هاوليك ندير بابي فيلم، ندير لو تروك تاعي لومبورت بياس تاعي. هايليك لا فيوند نوزنها. هايليك هاوليك جابلاتي بلو فيغ اي جو فيرم. فوالا عندنا هنا دوك نولي البان همبرغر تاعي نديرلو ندهنو بالحليب ونديرلو الجلجلان باش نردو الفوغ. هاوليك نعاود نولي ليه. فوالا دهني الخبيزه تاعك هكذا. كاين اللي يحبوا يديروا الحليب بليزو نورمال، ماشي انا جو بريفير الحليب. هاوليك نرمي لهم الفوق شويه جلجلان. هاوليك ونردهم للفوغ يطيبوا. تشعلي لهم من التحت بيان سور، كي يتنفخوا تحسيهم يطلعوا. نقصي الفوق لتحت وشعلي لهم الفوق. وش هي طيبه وهم لك كيش خرجوا لي زومبورغر تاعي. صدقوني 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 غير يخرجوا روعه. لو بان يخرج تقولي تاع خير تاع برا ما شاء الله. فوالا انا درت ورقه تاع شلاضه، لا طوماط بيان سور، لو فروماج، وشبعتهم بهاد حبيبات تاع الزيتون. هذه كانت لاغوسات تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون جات في وقتها مع رمضان. على بالي بلي قاع تحبوا تنوعوا في الطياب. وهاي ديك الوصفه تاع لي زومبورغر اللي تحب تجربهم ما تنسوش برك تلايكي وديروا